ازاي اخفي متصل الان في الواتساب؟ بنضغط على الثلاث شرطات اللي في الاعلى وبنختار الاعدادات وبنختار الخصوصية. هنا عندنا اخر ظهور ومتصل الان، بنضغط عليها. هنا زي ما احنا شايفين بتكون معمولة الكل، وهنا الكل من يمكنه رؤية اخر ظهور لي. طبعا عشان مع بعض نخليها لا احد، عشان نخفي متصل الان نخليها لا احد. وهنا نفس الطريقة، بنضغط مثل اخر ظهور، بنضغط هنا في المكان ده. دي كانت الطريقة ببساطة مع بعض. لو عجبك الفيديو ما تنساناش باللايك والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.